Coucou حبايبي, coucou حباباتي, j'espère que راكم رايقة. Alors je suis de retour avec une nouvelle vidéo juste pour vous les sorcيتوني اي مش قادرة نهضر بالفرنسي كاين ناس ما تفهمش. اوكي زعق نهضرلكم بالعربية باش كيما هكا الناس تفهموا. انا ماشي فيكتور هوغو باسكو ندير دي فوت بالفرنسي. ايا معليش. الو هاد لا فيديو درتها لكم في خاطركم نتوما سورتو لي زابوني تاعي تاع الانستغرام اللي ضروا يسقسوا فيا راني شحال في عمرك وين ساكنه اش ديري في حياتك وما نعرفش. دونك بغيت ندير لكم هاد لا فيديو ونطلقها في اليوتيوب باش كيما هكا كاع يكون على بالكم ميم لي جو زعما دي زابوني جدد مرحبا بهم في حياتي مرحبا بهم في مي كونط باش تلقوا لا فيديو وتعرفوني اكثر واكثر. فوالا دونك على بالي بلي كاين فئه من الناس تقول هادي ما عرفتهاش هادي تبدلت بالفلتر وبلا فلتر. الو باسكو توجور ندير لي فيديو تاعي تاع الضحك نديرهم بسناب. ايا هاد الخطره درتها زعما قابلت بوجهي. على بالي بلي كتعرفوني من لافوا تاعي. دونك نبداو هاد لا فيديو. خيرت فيها 10 اسئله. الاسئله هادو ما سقساوهم لي لي زابوني تاعي تاع الانستغرام قلت لهم سقسوني شراكم باغي تعرفوا عليا وخيرت 10 اسئله شابين ويفيدوني وكاع يفيدوكم نتوما بلوتو. دونك خيرت هذا عبالي هاد الكراس هذا معمل فيل باك 2016. ايا كنت نكتب فيه كيما نقول حنا كراس ذكريات وكاع. دونك فيه واحد الصوالح زعما والله العظيم طالع بزاف شابين من نشوفهم نتفكر ملي كنت صغيره ومن كنت جايحه وكاع معليش. الوغ جي بريفيري نكتب لي كاستيون نكتبهم هنا في كراس الذكريات باش يقعدوا لكم سوفونير وباش ما نطيح لكم خشينه كيما هكا نقدر التليفون وقاعد نقصح عليكم عندي التليفون وغير طلع الهبط. الوغ جي بريفيري نكتبهم في كراس ايوا نقرا لكم منهم. فوالا دونك ورده زرقاء وكاع عليك. نبداو. السؤال الاول قال لي ما هو اصلك. بون انا جزائريه هذه باسكو سمعت بزاف يقولوا انت مروكيه ولا. انا جزائريه ومروك خاوتنا وتونس خاوتنا وكاع ولكن انا جزائريه وافتخر بكوني جزائريه. اصلي انا بنت العاصمه بنت حسين داي. الاب تاعي ايضا ابن حسين داي لكن كيما نقول حنايا لي زوريجين تاعنا والاصل تاعنا وكاع جدودي قبايل بنيه على لا بتيت كابيل لا ريجون تاع كنزات وحاربين. فوالا وهذا لو كوتي تاع لو بير تاعي وكوتي تاع لا مامون تاعي وهرانيه بنت غونفيطا حي ناس غرب وناس طونطيه. دونك ماما وهرانيه لا فامي تاعي كاع في وهران عشت في وهران سكنت في وهران قريت في وهران. ايا وعاودنا ولينا لهنا لالجي وهذه هي. فوالا سي بور سولا لي ناس تقصي تقولي انت حنبوك تي تهضري بالوهرانيه من بعد تقلبيها لنا الجيغواز من بعد تهضري قبالي ما كاين اخرى كنت بحياه. الوغ سي بلو فور كو مو لا غالب من تكوني تهضري مع امك وكاع تهضري وهرانيه ايا مي تخرجي برا بيان سور لك تهضري الجيغواز. دونك فوالا على بها نخرمط لكم شويه ليسونسيال. لا دوزيام كيسيون قال لي واش ديري في حياتك شندير في حياتي. انا كيما نيمبورط كال انسان نقرا ونخدم وسبور تاني. بون مشقاش نكذب حبست سبور بكري كنت ندير سبور ليسونسيال. نقرا ونخدم نقرا دروك راني اون كونطابيليتي اي فينانس قريت توريزم قريت لا جيستيون دو ريسورس هيومان قريت لانفوغرافي وبروشينمون ان شاء الله غادي نبدا نقرا الكوميرس انترناسيونال. فوالا دونك هادوما في مشواري الدراسي. اما مشواري المهني خدمت بزاف خدمات بزاف صوالح ديكوفريت وكاع. دونك بديت خدمت فوندوز في ارديس ماشي حية عيب عمل شريف وكاع. سيتي اون دو مي بلو بيل اكسبيريونس سيتي لو بروميير جوب تاعي. ايا خدمت فوندوز في ارديس كانت كليكه بزاف روعه وكاع. دونك موراها بديت جو طلعت شويه نيفو بديت نخدم في اوتيس دو فواياج كوم اوتيس دو فواياج اي بيتري بلوتو خدمت في اجونس دو فواياج كوم اوتيس دو فواياج اي بيتري. موراها بدلت كاريمون لو دومين خدمت في باتيماتيك في سوسيتي دي ترافو بوبليك. موراها خدمت في انستيتوت دو فورماسيون. من بعد درت بزاف صوالح على بالي.
موراها كان عندي واحد البروجي كنت باغا نحله تاع سوسيتي دو كونسيرجوري و اسيستونس او بيرسون. هاد لا سوسيتي هادي ما كانش لهنا في الجزائر. جو فولي اتر لا بروميير اللي تحلها، سيتي ليدي تاعي و جيتي الماتر دوفراج وكاع. بصح كاع على بالنا بلي في بلادنا لو كان ما عندكش الحبات ما دير والو. دونك فوالا سي بور سولا لي ما تمشاليش البروجي وما قديتش نافونسي فيه. مور هادوما كامل لو جوب تاعي اللي راني فيه دروك، راني في سوسيتي داميناجمون انتيريور و اكستيريور. فوالا راني نخدم كوم اسيستانت كوميرسيال اي كونطابل. السؤال الثالث، كم عمرك؟ سما من تشوفوني كيما هكا شحال تعطوني؟ شحال؟ واحد يقول لي 24، واحد يقول لي 25، واحد 26. لا سي كونطون مالك. في عمري 20 طون، جي كو 20 طون. في عمري 20 طون. انا من مواليد 1999. فهذا 25 فيفري الماضي درت 20 سنه. فوالا وربي يكبرنا على الدين والطاعه ان شاء الله. السؤال الرابع، ما هو حلمك وهدفك في الحياه؟ اي انسان، اي واحد في هذه الدنيا هذه عنده احلام وعنده طموحات وعنده اهداف، وانا انسانه لا اخلو من الاحلام ولا من الطموحات ولا من الاهداف. نبغي نموت على نبغي نحلم يا تبرادي، نبغي نحلم. حوجيان حسيتونا في الاحلام ولا؟ سماطيتي صافي نزعق. الحلم تاعي هو اني اولا نكون راضيه على نفسي وعلى والدي يكونوا راضيين عليا، اني ننجح في حياتي، اني نحقق شراني باغيه من دراسه، اني نكمل الدراسه تاعي ونكون سما عند حسن ظن والديا. باسكو والدين شي يبغوا بنتهم تكون قاريه وبنتهم تكون ناجحه وتكون واصله. ما هادو ما كيما نقول حنا هاد لي فيديو كاع غير شكيل. ليسونسيال هذا شراني باغيه. الهدف تاعي ايضا اني نكون مستقره في حياتي، مثلا كيما نقولوا حنا عامل ستابل. فوالا كيما هكا تعرفوا الصوالح. حلمي كاي حلم انسانه عاديه، هذا ما كانش نحلم. فوالا السؤال الخامس قال لي من هو قدوتك في الحياه؟ قدوتي في الحياه ماشي انسانه معروفه وماشي سيليبريتي وكاع، لكن قدوتي في الحياه هي جداتي العزيزه ربي يحفظها لي. جداتي مثال للقدوه، مثال للمراه ماشي للقدوه تبرادي، مثال للمراه القويه المجاهده، مثال للمراه الصبوره اللي ربت اجيال وعطاتني منها اللي ديت لا فورت بيرسوناليتي وعطاتني التربيه الحسنه. والحمد لله يا ربي، الحمد لله ربي يحفظها وربي يحفظ لنا كاع ميماتنا وجداتنا والبركه تاعنا. دونك السؤال السادس، قاعده تتمشي بها في حياتك. قاعده نتمشى بها في حياتي اللي تقسي اللي يعرفوني كاع يقولوا لك رانيا مهبوله عندها زوج قواعد تمشى بهم، اللي قد نقول لكم نصبر روحي بهذوك القواعد اللي هي الموت لا موت وحده والرزق على ربي سبحانه. هاد زوج قواعد طاشين نتمشى بهم ما تامنوش. باغ اكزومبل نكون ما راطيت كشتيدي ولا نقول اي موت لا موت وحده خلوني نرقد نروح، وين نكون ما نروحش للخدمه ولا ندير كاش حياه كيما هكا في الخدمه ندير اي الرزق على ربي سبحانه ونورمال. دونك هاد زوج قواعد نتمشى فيهم بزاف في حياتي. وكيما نقولك والله العلي العظيم مين نتمشى بهم تكذبني واحد الطمأنينه، باسكو علاه نفوض امري لله ربي سبحانه. هذه هي. السؤال السابع جاي شويه واعر، شويه واعر. السؤال السابع قال لي هل انت مرتبطه مخطوبه ام متزوجه؟ المهم انا ما عنديش خاتم، معناتها ما راني ني مرتبطه ني مخطوبه. هيا واه طاح لي هذا، هي ني مرتبطه ني مخطوبه ني متزوجه والو. انا انسانه حره كي الطير، مرتبطه باحلامي، متزوجه مع طموحاتي، اموغوز مغبونه مع لي فواياج والسفر واللبسه والمكياج وكاع. هذه هي حالتي الان بين قوسين. داكور بالك بلو طار يجي ولد الحلال ولا اللي بغيني نتورنيو تيتانيك. كون عارفين. السؤال 8 قلت لكم السؤال الثامن، كيفاش جاتك الفكره باه ديري لي فيديو؟ لا تيم انستغرام تاعي اللي تبعوني في الانستغرام كاع يعرفوني تاع كي جاتني ليدي وكاع، باسكو حكيت لهم وكاع يعرفوا لي صوما قالي طويله بزاف. بصح شويه غادي نحكي لكم دروك باختصار.
انا في الماضي كنت انسان، ماشي في الماضي، نقولوا غير 6 موا للور، كنت والو، كنت انسانه جد عاديه. لو كان زعما كاين حياه تحت عاديه نكون تحتها. ما كنت نبغي ني نوري روحي ني ندير تصاوير ني والو. كنت عايشه لعمري اون في ديسكريت، اون في سامبل. موراها صراو دي شونجمون في حياتي، بغيت نبدل كاع لو مود دو في تاعي، بغيت نبدل روحي، نبدل شخصيتي، نبدل كلشي. بغيت نولي انسانه جديده، اللي نخلي اون تراس في حياتي. دونك جربت الاخر تاع التمثيل بيان سور، باسكو انا من بكري ملي كنت صغيره حلم تاعي اني نولي ممثله كبيره وممثله مشهوره وكاع. بصح في بلادنا ما نكذبوش على روحتنا، في بلادنا لو كان ما عندكش معرفه ولو كان ما عندكش منه توصل لوالو والو والو والو. وماشي غير انا، كاين مواهب في بلادنا، والله على العظيم مواهب في بلادنا زعما وين نبان معاهم. انا التاليه مواهب اللي ما لقاوش لوكازيون باه يبانوا كاع. نتمنى ان شاء الله ربي يوفق كاع هاد المواهب. ليسونسيال جاتني ليديك باسكو سييت كيما نقولوا سييت باش نمثل، ما جاتنيش لوكازيون، ما قديتش. دونك قلت pourquoi pas je vais lancer des vidéos باسكو كاين بزاف ناس اللي يديروا دي فيديو كاع. قلت يلا نديرها زعاقه، جات ما جات. درت لو بروميير فيديو، شوفه شاع، لي باج يبارطاجيو فيه، منا الناس تبغيني، الناس تدخل عندي تابونيني، منا انتقادات كاع. مشيت كيما هكا قعدت نقول راني جاتك لوكازيون حتى لعندك، زعما واحد جا عندك عطاك لوكازيون باه تباني وباه ديري وكاع. دونك جي بريفيري نكمل فيها ونكمل في الفيديو. بيان سور الحمد لله يا ربي كل فيديو تاعي نتحدى اي واحد قلت كلمه عيانه ولا زعما عايرت ولا جامي في حياتي، زعما طلعت كيما نقولوا انا شعت بدي فيديو نهضر فيهم الصراحه، نهضر فيهم الواقع تاعنا شرانا عايشين فيه، ونهضر فيهم على فئه من الناس، فئه ماشي مليحه. زعما جامي قلت انت فلان ولا انت فلتان ولا زعما قصفت واحد باه نشيع، جامي في حياتي. اللي نهضر عليهم نهضر على لا فيغيتي، على لا رياليتي. هذه اللي يتبعوني يعرفوا المواضيع تاعي ويقولوا لي. السؤال التاسع: ما هو ردك لمنتقدك؟ وهل واحد عاونك ولا طلبتي من واحد باه يعاونك؟ دونك ما هو ردي للمنتقدين تاعي؟ انا انسانه كومبريونسيف، على بالي بلي في هذه الدنيا لا بغا قط ما يعرفكش ويكون عندك دي زانمي وناس ما تبغيكش. خلي الناس تكون تعرفك وكاع، باينه بلي كاين ناس يبغوك وكاين ناس ما يبغوكش. انا نبازي بزاف على الناس اللي يبغوني، نعطيهم كاع لامور اللي عندي في قلبي، نعطيه لهم باسكو نبغيهم. الناس اللي ما تبغينيش واللي يديروا فينا شواع واللي يهضروا علينا وكاع، نقول لهم حبذا لو اذا بغيتوا تنتقدوني انتقادات بناءه اللي انا نقد نستفاد منها ولا ندير عليها، ولا ماشي تنتقدوا على صوالح اللي انا نشوفهم بايخه، صوالح بايخين. حنبوك زعما دروك انت تنتقد انسان على الشكل تاعه، انا خدمت روحي ولا انت خدمت روحك، ولا الشكل تاعنا ربي سبحانه عطاك داك الشكل والحمد لله يا ربي راضيين بروحنا فوالا. دونك طلعوا شويه النيفو. هذا ما كان نقولكم بلي الشجره المثمره تقذف بالحجاره، وانا قذفت بالحجاره، وهذا يعني انني مثمره والحمد لله يا ربي. مازال ما وصلت بصح ان شاء الله نوصل. قال لي تاني شكون يعاونك؟ مش قاش نكذب عليكم، ولا انا واحد ما عاونني. بديت زيرو وما رانيش في الزيرو دروك، بصح مازال ما وصلت الحمد لله يا ربي. بصح جامي زعما قلت واحد طلعني ولا واحد وريني ولا واحد دير لي بوبليسيتي والو، جامي في حياتي. الا كان الناس عاونوني كيما نقولوا بالكلام، عاونوني مورالمون. من كنت نشوف الانتقادات هادوك وصلت مومون وين كنت نزعف وكاع، باسكو ما كاش منها انسان يقول انا ما على باليش كاع، لا كاين دي فوا وين عباد يقيسوك منه. كنت مرة تاعي يهبط لي وكاع، كاين انسان اللي كان توجور يوقف معايا ويقول لي لا ما ديرش كيما هكا وانت عندك موهبه ومش قاش تسمعي ومنا. دونك نحييه بالمناسبه، هو يعرف روحه. السؤال العاشر: هل انت راضيه عن نفسك؟ هذا هو السؤال الاخير عليها ونبلع هذا الكتاب.
هل انا راضيه عن نفسي؟ انا نقول الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الكمال لله. واحد من حياته مثاليه، وواحد ما راه مثالي في هذه الدنيا. بصح شوالا واحد يرضى بالقليل، ومن ترضى ربي يرضى عليك. وانا راني راضيه على روحي والحمد لله. اذا ما رانيش راضيه يكونوا عندي زعما كيما نقولوا حنايا اخطاء وعفايس كيما هكا. ان شاء الله نوصل ما خير، وان شاء الله نقلع هاد الاخطاء هذوما ونعوضهم بتصرفات صحيحه. باسكو واحد فينا ما كامل، وانا نغلط 100 في الكونتور، والناس تغلط وهي رايحه. هذه هي وسميت الدنيا من الدناءه، هذا ما كان. دونك فوالا، كانوا هادو لي كيسيون لي سقسيتوني عليهم. جيسبر بيان كو كنت ريبونديت عليهم وكنت صريحه معاكم. والله العظيم قطره كذب ما كاش والو، ما كذبتش، كنت صريحه معاكم. دونك جيسبر بيان كو كون عجبكم الحال وعجبتكم انا كانسانه، لست كما نقولوا كانسانه معروفه، ولا كانسانه عاديه. تقدري ديريني اختك، تقدر ديرني انت اختك كيما تبغوا. دونك فوالا، سيتي لا فيديو دوجوردي. ما تنسوش ابونيوني، تابونيو لاشين تاعي سينو ما نزيدش ندير لي فيديو والله العظيم. الو باي باي، تهلاو في روحكم كاع.